دزاير دزاير دزاير، ماشي هادو ولاد الزينة، وماشي هادو ثانيك دزاير، وماشي ثانيك هادو دزاير. هاهي دزاير، هاهي هاهو بالقاسم حبه، surtout راهي في اكبر واجهه اقتصادية. ناسداك عنده فايت 1200 براءة اختراع، وراه في اصعب الميادين العلمية. اشباه الموصلات اللي بسبه ندرتها راهي نايضه كحلة ما بين la Chine والامريكان. الجزائر هاهي مليكشي عنده 8 جوائز امريكية ومؤسس 3 مراكز بحث في العلوم البصرية، وهو اللي قاد فريق هذاك كيوريوسيتي اللي كان اول مركبة من نازا اللي صورت المريخ. الجزائر هاهو الشيكو تاع ال robotique في العالم بعد مخترع اسرع انسان الي. وانتم الجزائريين ما فهمتش علاه راكم تتبعوا في المغاربة، هذا تاعنا ما تاعكم. حقيقة راهي باينة، عندنا قصور من القرن الرابعة فيهم هذا الزليج هذا. الاعلام تاعهم راه يعتمد في سياسة توجيه عامله فيهم على مشاكلهم الاجتماعية اللي راهم يتخبطوا فيها. مسخربيه اكادير مكلاسيه deuxième في العالم بعد تايلاند السياحة الجنسية، وحتى تمام مكلاسيه deuxième في العالم بعد افغانستان. ومداخل تاع هادو الزوج يفوتوا مداخل البترول تاع الجزائر، برك هما ياكلوهم la mafia بعضهم بعض و complet، كلش راه واضح. برك الاعلام تاعهم مارس عليهم فن اغتصاب العقول، في عوض يبحثوا على ذاك الملك est-ce que logique امير المؤمنين الوان ماشي ما با راجل، وزيد يسجدوا له ثاني. قاعدين يبحثوا على الزليج، حنا دايرينه في ال territoire هذا.